السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في فيديو جديد اليوم ان شاء الله راه وصلتني هذيك la commande اللي شوبيناها من علي اكسبريس. هانتوما اليوم غادي تشوفوا الهميزات اللي جاو من علي اكسبريس، والمدة اللي وصلوا فيها راه لا تتعدى 12 يوم اللي وصلت. يعني هادو هما les commandes اللي جاو من طريقة سبيداف. ها هو choice فابور. على بركة الله، هذه أول commande، ها هي عبارة عن قياس الضغط ديال الضغط الدموي. كما كتشوفوا ها هي كما كتشوفوا ها هي. وهذه خصها ضروري تكون في الدار، لان ضروري الانسان خاصو يعبر الضغط الدموي ديالو. وهذه لا تتعدى 70 دولار، يعني 70 درهم مغربية، 70 دولار. ها هي. و la commande الثانية هي عبارة عن مروحة الحاسوب ديالي. ها هي كما كتشوفوا. ها هي المروحة، مازال ما ركبتهاش. هادي ما كتعداش 30 دولار، ما كتعداش 30 دولار. اما المفاجأة الكبرى وهو ميكروفون احترافي RGB احترافي لصناع المحتوى. هما كما كتشوف هذا لا يتعدى 80 دولار، 80 دولار، 80 دولار. بصراحة همزة. هانتوما كما كتشوفوا ما هو الشكل ديالو، الشكل الاحترافي لصناع المحتوى. هذا الفلتر، فلتر الصوت. عندي السيبارة ديالو كما كتشوفوا. السيبارة ديالو الشكل ديالو جميل جدا، ولا يتعدى 80 دولار مقارنة مع الثمن الحالي. أوه. شكله رائع. بالمناسبة هذه كذلك، هذه souris gamer لا تتعدى 30 دولار. بصراحة هميزات كاينة في علي اكسبريس. هانتوما كما كتشوفوه ها هو الشكل ديالو احترافي. ان شاء الله هو اللي غنبقاو نديرو به ان شاء الله مواضيع. هادشي ان شاء الله كله لو بغيتوه ان شاء الله غادي تلقاو في صندوق الوصف هاد المنتوجات. الاخواني تيطيحوا هميزات في علي اكسبريس، خاص الانسان كيفاش يستغلهم، كيفاش خاصو يستغلهم ويجيبهم فابور، يعني بلا ما يتشدهم لا ولا ديوانه لا والو. وان شاء الله الى عندكم اي استفسار واي سؤال ما تبخلوش علينا، تكتبوه لي في commentaire وانا ان شاء الله غادي نجاوبكم. كما كتشوفوا ها هو الميكروفون احترافي مازال قيد التجربة. ان شاء الله راه من خلال غير التعليقات ديالو راه جميل جدا كما كتشوفوا. المهم ما تبخلوش علينا ب like و partage. المهم اي استفسار واي شيء كتبوا لي في les commentaires، وان شاء الله غادي نجاوبكم على كل الكومونتيرات وكيفاش تجيبوا السلعة بلا ما تشد لكم في الديوانه وبثمن قليل. على سبيل المثال هذه هنا في المغرب تساوي 200 درهم، 200 درهم على الاقل. ها هي لا تتعدى 70 درهما وغنية عن التعريف. يعني خاصها تكون في اي بيت، في اي بيت خاصها تكون هذه. المهم شكرا على حسن استضافتكم وشكرا لكم بزاف. المهم ارتقبونا في فيديو قادم ان شاء الله. ان شاء الله باش غادي نجربوا هذا الميكروفون الاحترافي، وان شاء الله غيكون مواضيع قادمة شيقة وغتكون مليئة بالمعلومات ان شاء الله. وتحياتي لكم والى اللقاء.